السلام عليكم. اذا في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا ليكزيرسيس 2 لا سويت ديال ديك لا سيري ديال ليشانتيوناج و ليستيماسيون. الوغ في هذا ليكزيرسيس 2 واحد الملاحظه قبل ما نكمل. هذا كاين واحد 4 ديال ليزيكزيرسيس تقريبا حتى ليكزيرسيس 4 كاين 3 و 4 يتخدموا بنفس الطريقه. يعني الا فهمتي واحد راه غتفهم الاخرين. يعني هاد لا سيري هذه التوتال ديالها 19 اكزيرسيس. انا نشوفكم شنو غادي يعني تكون ردة الفعل ديالكم في ليكزيرسيس 1 و ليكزيرسيس 2. دونك نشوف الا كان الطلب ديالكم زعما نكمل لكم هاد لي زيكزيرسيس كاملين، ولكن مهم كاين لي زيكزيرسيس اللي كيتعاودوا يعني نفس ليدي. الا فهمتي يعني كاين شي تقريبا نقولوا شي 6 ديال الحويجات اللي خصك تعرف. 6 ديال يعني هاد لي زيكزيرسيس ب 18 نقدروا نقسموهم على 3 3 3 3 ديال لي زيكزيرسيس عندهم نفس المعنى، يعني كيتعاود نفس الشيء. Donc, fait l'exercice 2 qui est عاود نفس الشيء. Un fabricant de clos a déterminé que 3% des clos produits sont défectueux. On étudie un échantillon aléatoire de 300 clos. Quelle est la probabilité pour que la proportion de clos défectueux dans l'échantillon soit comprise entre 2% et 3,5%. دابا هنا نفس الشيء تماما، ما كاينش شي فرق. الوغ باش ما نتعطلش بزاف في هاد لي فيديو هادو باش يجيني نفس الفكره. دونك الوغ اول حاجه غتقول سوا اكس وغتقول ليطا اللي عطاوك هنا. الوغ عطاونا هنا ديفيكتيو، كاين واحد ديفيكتيو، كاين اللي ما كانوش ديفيكتيو. الوغ ديفيكتيو ليطا دو كلو، نشوفوا هاد ليطا ديال كلو. Donc, x غيكون عنده deux valeurs، يا إما 1 يا إما 0. Donc, 1 وقتاش إلا كان لو كلو ديفيكتو، إلا كان لو كلو ديفيكتو. ألوغ إلا كان لو كلو ديفيكتو دونك 1، وإلا كان 0. علاش عرفنا 1 هنا؟ حيت لوا دو برنوي حنا شنو بغينا؟ حنا بغينا لي كلو يكون برودوي يكونوا ديفيكتو. زعما عطاونا هما شنو عطاونا هنا؟ هما عطاونا البورسونتاج ديال لي كلو برودوي qui sont défectueux. Alors هي ديك الشيء علاش غناخدو 1. لو كانوا عطاونا مثلا العكس كنا ناخدو العكس، كنا ناخدو هنا 0 وهنا 1. دونك 0 سينون إلا كان ني با ديفيكتيو. Alors x هاد x comme il a donc il prend deux valeurs 1 ou 0, alors c'est une loi de Bernoulli. Donc نقول بحال هكا. donc x suit une loi de Bernoulli. loi de Bernoulli ممكن نقول غير p، ممكن نقول 1 p avec شنو هو 1 هي هاد البورسونتاج. هذا البورسونتاج خصنا نحولو نورمالمون القيمه بالفيرغول. الوغ حتى كانت كاسر حتى هو خصنا نحولو للفيرغول. دونك هنا غادي يكون عندنا 0,03، يعني نقسم هاد حيت كاين 3% يعني نقسم 3 على 100، نقسم 3 على 100 غيعطيني هادي افيك. دونك بي هي هادي، بي هي 0,03. هاد بي هادي حيت لا بروبورسيون باش يكون ان كلو يكون ديفيكتيو هي 3%. يعني احتمال باش يكون هاد اولا نسميها بروبورسيون باش يكون هاد باش يكون ديفيكتيو هي 3%. شنو كنديرو من بعد؟ كنتكلموا على البروبورسيون دابا لا موين في داك ليشانتيون. دونك شنو غيكون عندنا لا موين في داك ليشانتيون؟ اون اف ان. هاد شنو كندير؟ كنجمع داك لي اكس كي كامل، كنجمع شحال ما عندنا من كلو. دونك اي من 1 جوسكا 1 على حسب دابا حنا خدينا ان هي 300 وكنقسم عليه. هادي قلنا قبل افيك داك اكس اي x1 x2 x3 donc jusqu'à xn. Ce sont des variables aléatoires indépendantes identiquement distribuées. حنا شرحناها المره اللي فاتت indépendantes حيت ما متعلقينش ببعضياتهم. يعني داك الكلو الاول ما عنده حتى علاقه بالكلو الثاني، ما عنده حتى علاقه بالكلو الثالث. كيفاش كتفهمها؟ من سيتوياسيون من ليكزيرسيس راه ما قالكش زعما راه هاد لي كلو عندهم علاقه ولا شي حاجه. اصلا هنا ما كنتكلموش على لي فاريابل ديبوندونت اللي كيكونوا ديبوندونت عاوتاني حاجه اخرى. دونك انت حنا نخدموا ديالك هكا. دونك هادي شنو هي؟ هادي هي البروبورسيون. هادي بروبورسيون ديال اش؟ بروبورسيون دي كلو ديفيكتو. ولكن هاد لي كلو كي سون ديفيكتو. alors donc ici
الاف ان هي البروبورسيون هذه. وحنا شنو كانت لا كيسيون ديالنا؟ كان كالكولي لا بروبورسيون دو كلو ديفيكتوس دون هاد ليشانتيون هذا تيل كو تكون ما بين 2% وتكون ما بين 3.5%. يعني بغينا اون شيرش هادي. ها هي شنو نقلب عليها، انا نكتبها هنا، نكتبها في شي ورقه اخرى. دونك كنقلبوا على هادي، كنقلبوا على هاد البروبابيليتي بالضبط هادي، كنقلبوا على بي بروبابيليتي باش تكون هاد اف ان. هاد اف ان راه هي البروبورسيون ديال ديك لي كلو اللي كاينين، لي ديفيكتو اللي كاين ديك ليشونتيون. البروبورسيون كيفاش كدير؟ في بروبورسيون جمعنا كاع داك اللي كاينين في ديك بحال كتجمع كاع اللي كاينين اللي هما ديفيكتيف كتقسم على نومبر توتال. هذه كتسمى بورسونتاج، ولا كيتسمى الفريكونس، ولا كيتسمى المويان، ولا كلهم عندهم نفس المعنى في هذه الحاله هذه. وكاين فرق، ولكن في هذه الحالات بحال هادو كيكون بحال كلهم بحال. الوغ هاد بروبورسيون باش تكون هاد لا بروبورسيون، شنو هي البروبابيليتي باش تكون هاد لا بروبورسيون ما بين 3، شنو قال لنا هنا في ليكزيرسيس؟ ما بين 2%، يعني ما بين 0.02 و 3.5%، يعني هي 0.03 هادي. دونك هادي هي علاش كنقلبو، هادي لا بروبابيليتي اللي كنقلبو عليها بي ديال اف ان. وقلنا هنا خصنا ضروري حنا نستعملو لا لوا نورمال ونشوفو كيفاش كندوزو لوا نورمال. دونك كاين واحد لي كونديسيون خصنا نتحققو منهم باش ندوزو لوا نورمال. هادي بعدا هاد اف ان. دونك المهم باش نستعملو ديك لا طابل قلنا ياك. دونك رجعو دابا لهنا، هاد اف ان بعدا هاد اف ان هادي هاد اف ان هي suit une loi binomiale. Suit une loi binomiale. Donc F1 suit une loi binomiale. و دونك دو بارامتر كما قلنا المره اللي فاتت بي. وهنا كنديرو لي كارتيب. دونك لي كارتيب هي الغاسين. شنو هي لا فاريونس؟ ممكن نديروها كاع. دونك لي كارتيب هي الغاسين ديال بي 1 موان بي سور ان. وممكن قلنا هذه الوا بينوميال و المهم اولا باردون هذه يعني لوا بينوميال لي بارامتر كنديرو هنا ان وكنديرو هنا البروبورسيون هي بي. دابا هاد لا فاريابل هادي قلنا الا كانت كتحقق واحد لي 3 كونديسيون ممكن نقولوا سوي اون لوا نورمال. فاش كنرجعوها لوا نورمال الا كانت كتحقق واحد 3 لي كونديسيون. دابا بعدا هاد لوا بينوميال افيك شنو هما هنا لي بارامتر؟ شنو هما ليسبيرونس؟ شنو هي ليسبيرونس اف ان؟ كتكون هي بي. هذه لوا بينوميال خصنا نكونوا عارفينها. ليسبيرونس كتكون هي بي، ولا فاريونس ديال اكس شنو كتكون ديال اف ان؟ شنو كتكون هي بي في ان موان بي، كنقسمو على ان. دائما كنقسمو على ان. مزيان. دابا غنشوفو لي كونديسيون واش فيريفي ولا ني با فيريفي. اون دونك شنو ما قلنا؟ كاين 3 ديال لي كونديسيون. اولا لو نومبر توتال خصو يكون كبر من النومبر توتال هو 300، خصو يكون كبر من 30. دائما خصو يكون كبر من 30. هذه الاولى. ثاني حاجه كنشوفو ان فوا بي خصها تكون كبر من 5. شحال ان فوا بي؟ هي 300 فوا 0.03 اللي تعطينا 9 كبر من 5. و عاوتاني ان في ان موان بي خصنا نحسبو هذه هي 300 في 1 موان 0.03 حتى هي خصها تكون كبر من 5. هذه غتعطينا هي 291 دونك اللي هي سيبيريور ا 5. الا كانوا هادي 3 كونديسيون فيريفي الوغ غنقول دونك هاد اف ان هاد لا لوا هنا باردون 1 سور ان اف ان هي اللي سوي اون لوا بينوميال، ولا باردون ان اف ان هي اللي سوي اون لوا بينوميال. اما اف ان بوحدها غتكون سوي اون لوا نورمال. دونك هادي سوي اون لوا نورمال اللي هي هادي اللي هي دو بارامتر ديما كناخدو هي بي ديك لا بروبورسيون هادي. وشنو كيكون من هنا؟ كنكون لي كارتيب هو بي فاكتور 1 موان بي على ان، هو لا فاريونس وكدير ليها الغاسين. مزيان. نكملو الخدمه ديالنا. الوغ نكملو الخدمه ديالنا. دونك شنو غادي يكون عندنا اخر؟ نكملو دابا الجواب ديالنا.
اون بوز دابا هنا كنديرو شونجمون فاريال قلنا ملي كنلقاو لوا نورمال بحال هكا من بعد شنو كنديرو شونجمون فاريال باش نرجعوها سونطري ريدويت حيت لا لوا نورمال خصها نرجعوها سونطري ريدويت باش نخدمو بها اون بوز كنوضعو اي هي شنو كنوضعو اي هي اف ان دائما كنديرها شونجمون فاريال هادي اف ان موان بي وكنقسم على هذا ناقص هذا مقسم على هذا اف ان موان بي مقسم على راسين بي فاكتور ان موان بي سور ان هادي suit une loi إلا بوزينا هادي alors U ملي كنديرو هاد الشونجمون فاريابل هذا alors U كتكون suit une loi نورمال حتى هي كنديرو ان ولكن سونطري ريدويت كندير ديما 0 1 مزيان دابا نرجعو لديك البروبابيليتي اللي كنقلبو عليها دونك لا probabilité دابا maintenant la réponse ديالنا دونك la probabilité pour que Fn soit alors la probabilité pour que Fn soit comprise entre 2% et 3,5%. Alors cette probabilité هي هذه et P قلنا Fn خصها تكون ما بين 0,035 حنا كتبناها في الأول وهذه كتقسم على 100 دونك هي 0,02 هذه دابا غدير شنو غدير الا بغيتي تكالكولي هادشي كدير شونجمون فاريابل دونك كيفاش كنديرو هاد الشونجمون يعني هاد اف ان ها شونجمون فاريابل اللي درنا هنا دونك كنرجعوها اي حيت كنخدمو بسونطري لا لوا نورمال سونطري ريدويت لان هي اللي عندنا لا طابل ديالها باش نكالكوليو لا بروبابيليتي دونك ايغال الوغ هاد لا بروبابيليتي ايغال دابا ندير شونجمون فاريابل ملي كندير شونجمون فاريابل كندير لي تيرم كاملين دونك شنو غندير قلنا هنا اي اولا نعاود نكتبو اف ان موان بي وكنقسم على راسين ديال بي فاكتور ان موان بي على ان وهنا زيرو دونك هاد لا فالور هي نفسها كنقص منها بي وكنقسم على هادي شديت اف ان ناقص منها بي وقسمت على هادي شنو فاريابل اللي درتو هنا اي دونك 0,035 موان بي عاوتاني كنقسم على راسين بي فاكتور ان موان بي سور ان شي كامل وعاوتاني كبر من نفس الشيء اللي درت هنا غندير هنا دونك 0,02 موان بي سور راسين دو بي فاكتور ان موان بي سور ان الوغ هاد لا بروبابيليتي هادي هي بي دونك هنا ندير كالكول نيميريك الوغ كالكول نيميريك حيت عندي بي هي هادي عندي بي هي 0,03 عطاوها لي في ليكزيرسيس الوغ الا درت كالكول نيميريك عطاتيني 0,02 موان بي شحال بي هي 0,03 على على 2 وهنا U وهنا الا درت كالكول غطيني 0,0 ولا هنا قبل ماشي على 2 باردون هنا على راسين ديال 0, نعوض هنا ونعوض هنا 0,03 وهنا 1 موان 0,03 هاد بي كتكون عندي هي هاديك كنعوضو على ان هي 300 نعاود نفس الشيء 0,0 موان بي هي 0,03 ونقسم على هاد الغاسين اللي هي 0,03 فاكتور 1 موان 0,03 sur racine sur n donc n égale 300 très bien donc je calcule هادشي هذا يعطيني هنا موان زي الا درت كالكولاتريس هنا نلقى موان 0,015 وغادي نلقى i donc comprise entre هاد لي دو فالور هنا 0,507 وهنا كنعرفو ملي كيكون بي ديال واحد او ما بين ا اون جينيرال ماشي غير اي ما بين ا و بي كندير بي ديال الثانيه ناقص بي ديال الاولى بي ديال 0 ديال او انفيريور 0 هادي ناقص بي ديال الثانيه بي ديال او انفيريور هادي حيت كنخدم مع انفيريور donc U inférieur هاد moins 1,015 هنا P هي هادي هنا P هي هادي دونك نخليها نعاود نكتبها لأن هادي صافي راه عرفتها 0, هادي
موان، وملي كيكون هذا نيجاتيف فيه الموان كنضرب في الموان باش نرجعو بوزيتيف. دونك كندير اي واخا كنضرب في الموان واخا ما كنديرهاش لان فاريابل، ندير اي سوبيريور ل 1.0 هادي. دونك شنو كتعطيني هادي؟ بي ديال يو انفيريور. هادي بي ديال يو انفيريور هادي راه نورمالمون هي اف، هي ديك في ديال 0, هاد لا فالور هادي موان، وهادي عاود سوبيريور. راه كيما قلنا في ليكزيرسيس قبل، سوبيريور كترجع ان موان بي ديال انفيريور يو انفيريور. دونك هنا كاينه واحد ثلاثه ديال الفكرات. هاد الفكره ديال موان كيفاش تحيدها كتقلب وكتحيد موان، والفكره عاوتاني ديال هادي باش كتحيدها كدير ان موان ان موان. وكان ممكن ديرها في الاول هنا دير ان موان، ملي كيكون اي موان شي حاجه نيجاتيف كدير ان موان 0.15. وهادي راه هي في ديال 0.507 موان 1 بلس، وهادي هي في، هادي راه هي في ديال 1.015. دابا هاد في هي فونكسيون دو ريبارتيسيون، هي اللي عندنا في هاد الطابلو هذا كيف ما درنا المره اللي فاتت. راه كيفاش كنديرو؟ كنشوفو هاد العدد الاول كنشوفو رقم واحد من بعد، يعني هاد كنشوفو هاد الرقم هذا 0.5. دونك فين كاينه هاد 0.5 كاينه هنا 0.5. ونشوف هنا شنو هما الارقام اللي كاينين، هو 0.7. دونك بحال كاينه راه نورمالمون كاينه 0. هذه كنشوفها تقريبا هاد 0.7 كنشوف شنو هي لا فالور اللي قريبه ليها، حيت انا ما كاينش الطابلو زيرو، ما كاينش الارقام بقى هنا، كاين غير كاين يعني ما كاينش ثلاثه الارقام هنا، كاين غير جوج. الوغ شنو كندير؟ كنشوف اللي قريبه هاد مثلا 0.5 كنشوف الرقم الاول هنا، دونك هي 0.5. وكنشوف قلنا العدد اللي قريب من هذا الرقم الثاني 0.7 قريب ل 0.01، يعني 0.007 قريب من 0.01. دونك هي هادي راه كنشوف هاد لا فالور هادي، دونك هي هاد لا فالور هادي. اذا غندير هنا 0, اللي هي لا بروبابيليتي اللي تما 950 موان 1 عاوتاني بلس هاد لا فالور هادي، بلس هاد لا فالور هادي اللي هي بلس، وهنا ديال 1.015 1.0. دونك هي هادي، دونك و 5 هي هادي. الوغ الا شفنا هنا غنلقاو لا فالور هي هادي، دونك غندير هاد لا فالور هادي هنا بلس 0 هادي، لا هنا 8 هنا 3 دونك هادي نحسب ضروري هاد الحساب هذا، هاد الكالكول هذا غيعطينا 0.5411 اللي تقريبا تتساوي 54.11%. دونك المهم ماشي اصلا تقريبا، دونك بخير دونك اللي تتساوي هادي. الوغ شنو هي لا بروبابيليتي؟ حنا حسبناها اللي كنا كنقلبوا عليها هي 54% دونك il y a une probabilité, on active la réponse, il y a une probabilité de 54% pour que la proportion de clos défectueux soit comprise entre 2% ou 3,5%. Donc merci de votre attention. تابعوا معايا في الفيديوهات اللي من بعد غادي نكملوا هاد الخدمه هادي. دونك هنا غير ملاحظات بقاو عاقلين، هاد 4 ديال التمارين كلهم تقريبا متشابهين الاولى. دونك حنا درنا دابا 2 ديال التمارين. حاولوا اللي بغى يمشي بعيد في هادشي خصو ضروري يتعمق، يتعمق في لي لوا دو بروبابيليتي. اللي بغى على الاقل بعدا يفهم واحد شويه باش يدوز لي زيكزام، وباش بطبيعه الحال ما يفوت بعدا على لي زيكزام. اللي بغى يتعمق في هادشي يتعمق. الوغ حاولوا ما تشتتوش، يعني حاولوا تركزوا على هاد لي زيكزيرسيس هادو لانهم عن نفس الفكره كتعاود. دونك ميرسي دو فوتر اتونسيون، نتلاقاو في لي فيديو اللي جايين ان شاء الله.